السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم ب la vidéo تاع le ras de cou هدايا مع les boucles تاعو اللي مخدومين بالجوهر الحر. Bon، نتوما انا نعطيكم الطريقه، la technique كيفاش، وانتم تخدموا le ras de cou كيما تحبوا بهاد les pendentifs اللي جايين traditionnels ولا حاجة moderne ولا كيما تحبوا. L'essentiel la technique تكون juste وتكون صحيحه. Voilà، هنايا راني نوريكم هنا واش استعملت، السلعة اللي خدمت بها كما راكم تشوفوا، ودوك يجو كل حاجة تجيب ب les étapes ديالها. Voilà، كما راكم تشوفوا هنا استعملت fil de pêche numéro 0365. كما قادرين تستعملوا لي تحتو 025، c'est beaucoup mieux parce que علاش؟ على بالكم بلي الفتحة تاع الجوهر صغيره، donc مليح تستعملوا fil de pêche يكون رقيق خير باش تقدروا دوبليوه. حاجة الاولانيه، حكمت fil de pêche تاعي، قطعت منه واحد 45 سنتيمتر، كما نقدر نقطع اكثر parce que ال ras de cou راكم على بالكم يجي سوسو مع الرقبه. الرقبة فيها entre 30، 32، 34، كل وحده شحال الرقبة تاعها فيها سنتيمتر. Voilà، انا بديت قطعت le fil de pêche تاعي الاولاني، وهنايا كنت درت 4 خيوط تاع الجوهر، سما قطعت 4 fils de pêche. Voilà، و la même technique كامل، la même technique. حاجة الاولانيه، قطعت الاولاني، دخلته بهاد la façon parce que هاد les pendentifs spécial تاع le ras de cou فيهم واحد العفسة هكا من اللور وفيها تقابي وين تقدروا تدخلوا فيها ال fil de pêche والجوهر كيما راكم تشوفوا معايا. Voilà، هنا دوبليتو باش ما يتعاودش يتفتح لي، ونديرو متساوي، تسمى واش كاين في la droite كاين في la gauche. Voilà، وهكذا باش نقدر نبدا ندخل الجوهر ديالي. Voilà، هكذا كيما راكم تشوفوا نبلاصي الجوهر تاعي. كيما قلت لكم déjà تقدروا تستعملوا يعني كيما تحبوا، تقدروا تستعملوا كريستال، تقدروا تستعملوا العقاش، نتوما واش حبيتوا. انا هنا كانت عندي طلبية تاع زبونه كانت حباتو بالجوهر الحر، وتالي كاينه حاجة هاد les pendentifs ما يحولوش. نسيت باش نقول لكم le prix تاع هاد les pendentifs يدير 25000، 25000، وعندكم les pendentifs الاسعار من 25 حتى تاع 80، 90، 120. كاين هذوك اللي جايين في ال doré بال zircon et tout، هذوك يجي moderne. Bon، كيما نقولوا حنا الخط الاولاني تاع الجوهر قستوه فيه 7 سنتيمتر، استعملت 7 سنتيمتر، ومن بعد ندخل هاد القصبة ولا هاد la séparation هادي، نحيت لها هاد الكروشي اللي فيها parce que علاش درتها في الوسط، وهادو يديروا 7000 الحبه. والجوهر كنتو à chaque fois تسقسوني على الجوهر. Bon، قبل ما نولي الجوهر، هنايا كي نحيت هذاك الكروشي هذاك لازم نواسيه، نحكو بهذيك اللي نحكو بها المواس باش ما يجرحناش، كي نبلاصيوه ما يجرحناش. قلت لكم كاين بزاف فيكم اللي سقساوني على prix تاع الجوهر. شوفوا، à chaque fois الجوهر راهو يزيد في ال prix تاعو، كل مرة راهو يزيد. عندكم يعني ال moins cher من 75000 حتى 120، ça dépend le calibre ديالو. الكبير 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 قاع يدير 120، هذاك اللي راهو ما هو رقيق، ما هو الرقيق كامل يدير 100000، كاين ال moyen يدير 75000، كاين تاع 85، كل واحد وال prix تاعو. وكما قلت لكم à chaque fois راهم يزيدوا له في le prix تاعو. Voilà، هذا بالنسبة للجوهر الحره. دوكا نروحو نديرو le deuxième fil. Voilà، ونقيس من 9 حتى 10 سنتيمتر. قلت لكم كل وحده ورقبه تاعها، donc استعملت 7 plus مع هذيك القصبة هذيك ولا la séparation فيها واحد نص، واحد 0.5 سنتيمتر، مع الجوهر هذا فيه نقولوا واحد 9 10 centimètres. Voilà، لازم واش ندير منا؟ ندير منا قلت لكم يخرج لي بين 16 ونص حتى 17 سنتيمتر في ال côté gauche مع ال côté droit، donc يطيح لي واحد فيه le tout تاعو واحد 34 سنتيمتر. وكيما نزيد هذيك l'extension تاع la chaîne مع le fermoir. لازم انا pour moi لازم ديروا l'extension de la chaîne، parce que علاش؟ ça dépend من داك تسمانو تشيانو رقبة تشيان، تسمى تشيانو في رقبتكم ولا تسمانو، تقدروا toujours تڨارديوه وتقدروا تلبسوه باش ما يخنقكمش بزاف. voilà، راني كملت هاد الطريقة الاولى. هاد الجهة راني حنعاود les quatre fils ب la même façon، و côté واش كاين في ال côté gauche كاين في ال côté droit. voilà، هنا le côté gauche هذا خليته لكم تاني، يعني مديت لكم كامل les étapes باش تشوفوا بلي عاودت نفس الطريقه، la même technique اللي درتها في le côté droit عاودتها في le côté gauche كما راكم تشوفوا. وتاني كاينه حاجة هنايا، علاش نحسب يعني بالسنتيمتر وما نحسبش بالحبه تاع الجوهر؟ parce que الجوهر ما راهوش كيفاش يقولوا، كاين حبه كبيرة حبه صغيره، ما راهوش كاع uniforme. تلقاو حبه كبيرة حبه صغيرة حبه معوجة حبه طويله. donc على بها de préférence نستعملوا المسطره ولا المتره خير باش نخرجوا سوا سوا في ب les centimètres. وكي تولي في العقاش ولا تولي في في الكريستال، الحجم نفس الحجم، يعني تقدروا غير تحسبوا الحبات ما كان له يعني ديروا ب les centimètres. voilà، كما راكم تشوفوا انا هنا قلت لكم toujours نستعمل les boules écrasées. et voilà، كيما راكم تشوفوا راني حنعاود pour le deuxième fil et pour le troisième fil et pour le quatrième fil la même technique. voilà خياتي، هو راح يشد لكم bien sûr شوية وقت، mais ماشي حاجة صعيبة صعيبة بزاف، mais يشد الوقت bien sûr. انا مانيش حنكذب عليكم نقول لكم راح تكملوه vite fait ولا نقول لكم تمتم تكملوه. نتوما bien sûr نتوما وشطارتكم، ونتوما و l'expérience. بصح باش تخرجوا يعني خدمة مليحة ومتقونه لازم تدو فيها وقتكم. هذه هي surtout هنايا كي نلحقوا هنايا مع la fin مع هاد تاع la séparation هادوما يشد لنا شوية وقت، parce que قلت لكم انا هنايا ما نعقدش، نخاف العقدة تفتح لي. كما نقدر نعقد ونزيد la boule écrasée، درت la boule écrasée تاعي وقاعدة نجبد voilà ونزير la boule ب la pince plate. voilà، هنا راني كملت قلت لكم les quatre fils ب la même façon وطول واحد كيما راكم تشوفوا خرج لي طول واحد كيما راكم تشوفوا. دوكا واش نروحو نديرو؟ نروحو نديرو ال fermoir مع l'extension de chaîne. هنا toujours لازم نزيد الاخرى l'anneau نبلاصي le fermoir تاعي كيما من هيك نبلاصي l'anneau وندير معاه l'extension de chaîne. l'extension de chaîne عندكم 5 6 سنتيمتر تقدروا ديروا plus، قلت لكم باش تقدروا تڨارديوه même الا سمنتو ولا شينتو ولا سلفتوه ولا كل وحده على حساب رقبتها يجيها. voilà كيما راكم تشوفوا. شوفوا انا هنا كنت استعملت l'extension de chaîne تاع plaqué or، كنت ما لقيتش هذيك اللي جاية في ال bronze، mais ما تبانش كي تكون من اللور ما يصرى لها والو، يعني ما تبانش. شوفوا معايا يعني الله يبارك كيف خرج ما شاء الله. وهاد le modèle هدايا c'est typiquement algérien، يتلبس مع الكراكو، يتلبس مع القفطان، يتلبس مع الاخر سمولي قندوره، يتلبس تاني مع البلوزة، و en plus تاني هاد اللي جاي هاد la couleur في البونز يتلبس مع les couleurs عادي. دوكا نجو لهاد les boucles تاني، دوكا نشوفو كيفاش نخدموهم. بالجوهر الحر. كنت جبت هاد les séparations هادوما utilisيتهم comme attache تاع les boucles، كيما تقدروا تاني تستعملوهم تاني في ال ras de cou. Voilà، راح نستعمل ال fil de pêche ديالي bien sûr. شوفوا la façon كيفاش راني نسيي ندخل ونخرج en deux fois في هادوك التقابي باش ما يتعاودش يتنحل. وقلت لكم ب la même technique كيما خدمت le ras de cou ديالي، نحكم تاني la boule écrasée ندخلها ونبدا ندخل في الجوهر ديالي. Voilà، هنا شحال استعملت، دوك نحسب لكم ونقول لكم شحال استعملت من حبه. Donc هنا في le tour الاولاني استعملت 14 حبه تاع الجوهر، و le tour الثاني استعملت فيه 11 حبه تاع الجوهر، plus هذيك الحبة تاع الجوهر اللي جاية في الوسط. Voilà، راح ندخل 14 حبه تاع الجوهر ومن بعد ندورو باش نعاود نفيكسيه في الثقبه الاخرانية تاع هذيك l'attache تاع ال boucle كيما راكم تشوفوا. وهنا عاود دخلت la boule écrasée تاعي ونعاود نفس الطريقة. Voilà، voilà، هنا بسياسة نسيي نجبد باش ما نخليش ال vide هذاك، ومن نزير بزاف الجوهر تاعي، ما نرخيه حتى يولي لي يبان ال fil de pêche. Voilà، وكما قلت لكم هنايا مع الوقت، مع l'expérience، مع شوية خاطر، راكم حتخرجوها كما خرجتها انايا. ان شاء الله تكون la vidéo مفهومه وتكون سهلة، وان شاء الله راني نفيدكم، و les vidéos اللي فاتوا تاني يكونوا فادوكم. كالعادة البنات كما موافقة نقول لكم ما تنسونيش بالاشتراك، باللايكات، بال partage، ب les questions تاعكم. اتهلاو فيا نتهلا فيكم كالعادة البنات. Voilà، راهي كما نقولوا راني ندير لكم une formation gratuite، يعني لي يعني راسها خفيف وتقدر تتعلم، تشوف برك تتعلم، و en plus راني نعطي لكم كل حاجة بال détail. Voilà، عندكم بزاف اللي يسقسوني على الاسعار et tout. انا علاش ما رانيش نمد الاسعار؟ نمد الاسعار تاعي غير للزبونات ديالي، parce que شحال مختار نقولها لكم، كل وحده شحال راهي تشري السلعة ديالها هكذا، كل وحده شحال راهي تشري السلعة، كل منطقة شحال راهي تتباع فيها السلعة. كاين نديروا السلعة كامل يعني و les frais تاعنا كامل نضربوهم fois deux، هذاك هو الثمن تاع l'accessoire تاعي اللي راني حنبيعو. Voilà، parce que à chaque fois تسقسوني الثمن الثمن الثمن، وانا ما نكذبش عليكم ما نحبش نمد الثمن، parce que كاين ناس ما يخافوش ربي تعاود تخدم le même accessoire كيما تاعك وتمد un prix plus bas على واش حطيتي نتيا. انا هادو ما نكذبش عليكم ما يعجبنيش الحال وما نحبش نتعامل معاهم. Donc tout simplement ديروا حق السلعة تاعكم كامل les frais تاعكم تضربوهم fois deux، هذاك هو السعر البيع تاعكم. هذه هي، هذه astuce لازم تحطوها في بالكم، وكل واحد كيفاش وكل وحده كيفاش تحسب السلعة تاعها. Voilà، هاي لك انا كملناها. شوفوا كيفاش خرجت يعني الله يبارك magnifique. Voilà، كما راكم تشوفوا le collier مع les boucles تاعو كيفاش خرجوا، الحمد لله. يعني الزبونه عجبتها la commande ديالها الحمد لله. وان شاء الله رانا حنتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. ما تنسونيش البنات بالدعم والاشتراك. سلام.